هذه عمليات تحضير الشباب. بمعركة الفرقان، نسأل الله سبحانه وتعالى. الله أكبر. معركة الفرقان. صفوا يا شباب، صفوا يا شباب. ابو هلال انت خليكم ماشي هيك، انا رح بلش مشي على 100 مهلي، وصفوا اجريكم. ابو هلال رتل فهم الشباب شو مشان اذا مشطوا بالهذا ما يصير في ضحايا كثير عنا. الله أكبر. معركة الفرقان. امنوا امنوا بواريدكم. لا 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 لا. عداي معك يا سلكي انت.